المتسابق التالي اسمه محمد عباس بن عبد الجبار، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا. فليتفضل. بعد الحمدلة والبسملة والصلاة المتقبلة، موضوع اليوم غزة جرح الأمة الذي لا يندمل في يوم حريتنا. يا أصحاب الفخامة والسعادة ولجنة التحكيم، أنا لست خطيباً بارعاً، أنا الصرخة التي بقيت مدفونة تحت أنقاض غزة، أنا النداء الذي ملأته الأم عندما كان حضنها الأخير فارغاً، أنا الرثاء الذي لم تغنيه هذه الأمة قط، لأننا أحرار وغزة في السجن. سيدي الرئيس، غزة لا يا سيدي، هذه ليست مجموعة من 4 أحرف فقط، بل هذا هو الباب من تاريخ الحرية الذي لم يهزم حتى تحت خنجر الصهيونية. هذه هي الأرض التي واجهت فيها الحجارة البنادق، حيث أصبحت أكفان الشهداء غالية، لكن الضمائر تباع بثمن بخس. يا أهل باكستان، احتفلنا بالحرية ورفعنا اللافتات ورفعنا الأعلام وأطلقنا النار والتقطنا صورا ذاتية، لكن في اليوم نفسه دفن أب 4 أطفال في غزة. كان هناك لبن على صدر الأم، لكن لم يكن هناك طفل. كنا نضحك وكانت تبكي. أيها المسلمون الغيورون، أين ذهبت الأمة التي كانت 313 في بدر؟ أين الحماس الذي كان يرفع نداؤه من مآذن الأندلس؟ أين السجدات التي زلزلت الأرض؟ غزة لا تزال تحترق، ونحن بحثنا عن العزاء في قرارات الأمم المتحدة. اشترينا صمت العرب وبعنا ضمائرنا لنتوسل به إلى حل الدولتين. يا أيها السادة، غزة ليست اختبارنا اليوم، بل شاهد لوحة قبرنا التي كتب عليها هؤلاء غردوا فقط. يا أهل الإيمان، جرح غزة صفعة في عيد استقلالنا، إلى أن نفهم صرخات غزة صرخة أمنا، وإلى أن نفهم يتيم غزة أخانا. إلى ذلك الحين لسنا أحرار، بل نحن أجساد حية لأمة ميتة. تذكروا، وإن لم تفعلوا شيئا بعد، فأنتم أيضا جروح هذه الأمة التي لن تشفى أبدا، وما علينا إلا البلاغ.